في هذا الفيديو هذا غنهضر على وصال، وغنهضر على بنات وصال، وغنهضر على وصال اللي غادا بالصربه بهم، وكما شفنا باش يشريو توني وبيجاما وتشنكله ديكوما وسبادرينا. المهم وصال هنايا العيال عيقراو واحد المدة ديال سنة، بطبيعة الحال هما بعيدين عليك وصال، وانتيا طالعه تشري ليهم بياسه وحده من الجي. وعلاش ما جبتيش ليهم حوايجهم؟ وعلاش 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 تدسري بناتك؟ المهم اخوتي ال réaction كما العادة، ادخل الصحة. انا ما فهمتش هذه غير البداية ال réaction، حيت انتيا واحد الانسانة اللي ما عندك لا عائلة ولا عايل، ما عارفاش الكتوبه بشحال والمدرسة بشحال وال transport بشحال. صافي انتي بالك غير الشندر والبيجامه، قلتي صافي هنا باتنا وهنا اقضينا الغرض. راكي غلطه، هذا هو المشكل. كاين اللي عنده الدراري وتيحس بهذاك اللي عنده العواول حتى هو، وكاين اللي ما عندوش يقول لك حاله ساهل وهانيه. راكم سمعتوا قال لكم علي خلص عام ديال المدرسة، راه والو تجي واحد 3 المليون ونص ولا 4 المليون. قولوا الله يحسن العوان، راه كما تنقولوا راه ماشي سهلة خوتي. جوج بنات privé، وعاد السوايع ديالهم، ال centre ديالهم، المراجعة، اللغات، ال transport، المصاريف ديالهم في الدار، يعني السيدة اللي عاد تخدم في الدار، السيدة اللي بطبيعة الحال ال transport اللي عاد تجي تراجع معاهم، يعني كاينه مصاريف. انتي ال réaction بالك غير البيجامه والسبرديله، دخلت عليك بالله. واش هذا انتقاد؟ واش هذا انتقاد؟ واش هذه نيتك؟ واش انتي شوية لاباس؟ انا ما فهمتش هاد الانسانة علاش تدير بحال هكا، واش تديرها بالعاني ولا عاجبها راسها؟ انا ما فهمتش. المهم اخوتي اللايكات وال partage، وشكرا لكم، وراكم عزاز وغاليين، وتنتمنى الدعم من هذه القناة، الله يجازيكم بالخير. ويلا نكملوا الفيديو. اول حاجة وصال غير البداية ومازال علاش ما يجيبوش حوايجهم؟ ما فيها باس، الحمد لله حويجاتهم عندهم زوينين، وعاد هما الحوايج ديال تطوان راه ما تيلبسوهمش هما تما في بني احمد، يعني الحويجات غيكونوا باقيين نقيين، ما فيها باس. وحوايجهم ماشي ساعيينهم ولا شاريينهم شي بلاصة قديمة، حوايجهم ما فيها باس. وصال السويك ديالهم الناس تبارك الله راه تيكونوا كما تنقولوا لاباس عليهم، وبطبيعة الحال تيلبسوا الحوايج ديال العام اللي فات. فين كاين المشكل؟ عادي، شحال تيبقاو تيكابيتشو، تيبقاو جداد، الجينات يعني تيبقاو جداد، سبادرينات نقولوا سبادري يعني تما خلاتها وصال تيعمروا بالغيوسات وتيوليو مبهدلين بالغيس، وتيتقالوا تيتقطعوا تيوليو مبهدلين. ولكن بالنسبة للكابيتشو، بالنسبة للجينات ما يوقع لهم والو الا عاودوا لبسوهم. اي واحد تيبغي الجديد، ولكن قال لك الجديد اللي له جده والبالي لا تفرط فيه، يعني هذه خلوها طبيعة الحال جدودنا والناس اللي قبل مننا. هذا ما كان. ووصال قال لك غدا بالصربه. هنا غنقول لك اول حاجة تبارك الله عليهم وخمسة والخميس، لحقاش ما جاوش لدارك وما جاوش يدقوا عليك في الدار. هادوك عائلة ماشي بالضروري خارجين يتكساو، خارجين يدوروا، خارجين يتمشاو، وعاد يجيو. قال لك ماشي يجهزوا العروسة، ما فيها باس، ما فيها باس. انا بالنسبة ليا وبالراي ديالي ما فيها حتى شي باس، غير بنادم الحسد والغيرة اللي تتخليك تهضر. هذا ما كان. وفي نفس الوقت غنهضروا على العيد الميلاد ديال عزيزه اللي داير حاله في ال réaction. قالت لهم حلوة 3 البيتات، قال لك الجينواز عملتها في الفريكو. تدات في الفريكو الا ما كانش مستعدة في داك النهار. ماشي بالضروري ندير la génoise وفي داك النهار ندير انا الحلوة، ندير حلوة la crème. اصلا حلوة la crème خاصها والو يومين 3 ايام عاد باش تجي اللوك وتجي، يعني تتعطي كما تنقولوا تتخدم في خاطرك وتطلق اللوغو ديالها، يعني تزيد يطلق. انا نتيا حيت نتيا عقليتك قديمة وعقليتك موسخه، داكشي علاش هنايا ال réaction. واجي واحد الحاجة اللي ما شفتيهاش، البقبوقه باش كانت طيب الدجاج البلدي كنتي تتعيبي على الحاجة عند السكر في القرعة ديال البروتين، قلتيها ولا لا؟ قلتي في القرعة ديال البروتين، يعني زعما خوتي في هذيك البروتينات اللي تشرب عالي. واخا دوزنا وسكتنا، ولكن هنايا شفنا الدار ديال بوشلاقم ولاباس عليه، عنده يطرد الزيت فوق الكوزينة فوق ال potager. والقرعه ديال ال confiture ديال عفوا القرعة ديال المطيشه ديال الحك عيشه ديال الدجاج دايرين فيها الملحة. ايوا القرعة الدجاج فيها الملح، على ما كاينش الطيسان، على ما كاينش هذاك الطيسان اللي تيجيو ensemble بثلاثة وتيجيو مقادين زويونين، يعني تعشقك عاد تحطهم فوق ال potager. يعني هادوك في جواك امرات بوشلاقم ملي حاطه لينا القرعة ديال مطيشه دايرة فيها الملحة. ايوا شنو هذا؟ ماشي انتقاد ولا تردو غير البال. الحاجة الا دارت القرعة ديال البروتين، دارت السطل جامعاها، علاش؟ مرا كبيرة ما عارفه مسكينه موضة، ما عارفه مسكينه، ما عارفه، يعني صافي تدخل الكوزينة تجبد السكر من القرعة ديال البروتين ولا من البرميل ولا من السطل، ما عندها بحال. المهم لقات السكر. ايوا مرات بوشلاقم اللي تقول لك باقا صغيرة وعندها البنت في الدار وعندها العرايس جداد، وهي عندها الملح في القرعة الدجاج، في القرعة المطيشه. ايوا شنو هادي؟ شنو هادي؟ ماشي انتقاد ولا ديالكم تتستروا عليه وتخبيوه وتمشيو تردوا البال الحاجة اللي مسكينه يا ربي على صحتها، ما على بالهاش بالقشوع، ما على بالها بالفراش، ما على بالش، حيت الحاجة كون كتبقى بصحتها كراتك الدار ديرها، ما تعولش على عزيزه تجي تحك لها ال potager، وما تعولش على مرات المرحوم تجي تمسح ليها النبيره، كراها بيديها وتنوض وتخمل وتسيق. وراكم عارفين اخوتي بطبيعة الحال باينة مسكينه كاتب نفسها، ولكن الصحة تتخون كما تنقولوا، الصحة ما تدومش اخوتي. اللي عنده صحته عنده كل شيء، اللي عنده الصحة ديالو يا خوتي عنده كل خير الصراحة. الله يشافيها مسكينه، والله يعافيها، والله يعطيها شي صحة جديدة ويبعد عليها العين ديال ال réaction. وعن رجعنا للبقبقه اللي لوسها باغي الرفيسه والنفيسه باغا الرفيسه، ولكن البقبقه ما عندهاش الجهد باش دير نفسها. قالت لها تعالي لو كون عمي العياشي ورقيوكم واحد 3 دجاجات، انتي ما لقيت 3 دجاجات بلديين، والله بالزق ديالكم لا طاحوا، والله لا كليتوهم ورا حمو ولا مورا بوشلاقم. حمو جاب 2 دجاجات صافي طيبهم للغدا، وباقي نطمعوا زعما 3 ديال الدجاجات بلديين باش طيبوهم في الرفيسه. والله حمو لا جاب لكم وبوشلاقم قال لكم ما تعرفوا والو. يعني هنايا كو كان فيك الربح اللي عنده السبع، كو راك انت مشيتي جبتيهم ووجدتيهم، لو قلنا نوضي دابا بغينا نتغداو بالرفيسه ولا هادشي ما تعرفوش، نعرف عيد في الشح، حيت عارف هذا تصور الفيديو ديالها خاصها تخسر من جيبها. يعني هنايا تفرشتو وتورقتو كلشي باين. المهم كما شفنا يا خوتي بالنسبة للحجة القرعة البروتين، المهم شفنا عشنا وشفنا الملح في القرعة المطيشه ديال الدجاج، في القرعة ديال ال confiture ولا ديال المطيشه حك عيشه. خوتي اللايكات وال partage، شكرا لكم وراكم عزاز وغاليين، والسلام عليكم.